نتيجة الظروف اللي عم بتعيشها المخيمات حاليا والأزمة في لبنان والحصار اللي صاير على المخيمات والناس ما عم تشتغل وكذا، فكر بهالمشروع اللي هو ربطة الخبز ب 500 ليرة. فإحنا بنشتريها من الأفران الربطة ب 600، بنعطيها للشاب اللي ببيع هسه بالمخيم، وهي أول مبادرة بلشت عنا بنهر البارد. التمويل اللي عم بيجي من الناس، يعني من الأصدقاء، تبرعات اللي بالمهجر أو بالداخل هون، هي على أساس تتعمم بكل المخيمات. ببيع خضرة هون، ووضع الناس يعني تعبان كثير كثير. يعني شو بدي أقول لك، يعني حتى الخضرة يعني وصلت الناس يعني عم تتدين هديان كرمال إنه توكل. هلا كمان هاي المشكلة اللي صارت إنه مثلا تسكير الطرق، شغلة المخيم يعني عم بتأثر كثير، عندنا عطال كثير كثير. قاعدين ننطر من السنه للسنه تنبيعنا شويه زيتون، حتى لا في بيع ولا في شراء. عم نطلع على هناك تنجيب لنا 100 كيلو بنلاقيش 50 كيلو امرار 100 كيلو. من يومين جبنا زيتون، صرنا 3 ايام قاعدين، يعني ما فيها الحركه. وصلنا لمرحله انه الجمل بفرنك وفيش فرنك. العالم مستويه مهريه ما ملاقيه يعني تدفع اجار البيت، في كثير عيال مسطره تستير. يعني بالمخيم، واوضاع العالم تعيس كثير، وبالنسبه للبضاعه غليت كثير، يعني انه التجار عم تستحقر السوق كثير، يعني عم بيشتغلوا على الدولار، عرفتي كيف؟ وبضاعه بدك تروح تجيبي هاي ما في منها وهي ما في منها، يعني مأثر كثير انه على الطرقات، قطع الطرقات وهيك. اليوم 100,000 200,000 300,000 كل يوم، يا دوب اطلع 30 40,000 ليره بالنهار. تيجي ايام اشتغل راد للبيت ب 20 30,000، يا دوب ابيع لي ب 10 15,000. يعني بروح الارباح وبروح راس المال.